اخوتي عندي واحد القضية هذه هي فضوليه شوية، غير هي ديال واحد حاشاكم واحد ديوتي اللي هو الزعيم نزير اكادير. هذا الزعيم هذا لاح واحد التصويره قال لك انظروا زوجة عادل الميلودي شنو انها زوجة عادل. نعم انها زوجة عادل الميلودي اللي كتبهدل امك الديوتي. زوجة عادل الميلودي المرأة الحديدية اللي اليوم عندي 13 عام الزواج ديالنا. اليوم كنحتفل باليوم العالمي ديال الزواج ديالي انا والمدام، وراني فرحان بها. المرأة الحديدية اللي زايدة بيا القدام نحترموها من هذا المنبر وكنقدروها، لان هي دائما كل دقيقة معايا، كل ساعة معايا، ما كتغبرش عليا من عيني حتى لحظة. ماشي بحال شي وحدين راه عندهم عيالاتهم مخلينهم ومصيفطينهم وهما ما عارفينهم، هي لا تجي ولدك تجي كدير معاهم normal. وعاد فهمتي، وكيهضروا كيقولوا حنا رجال باش الرجولة. ورينا المعنى ديال الحقيقة ديال الرجولة. الا عندك انت هذه رجوله تخلي مرتك لا تجي وانت تمشي لا تجي، ها. وعاد هادشي كامل السي هو اللي هو الديوتي، ديوتي بعدا. قال لك اسيدي كيهضر على عيالة الرجالة، وانت بعدا امك في دار العجزة، كون كان في امك الرباح غتمشي تجيبها من دار العجزة. شحال كتسوى هاد دار العجزة؟ شحال تخلص عليها كاع؟ عرفتي غادي دير؟ وريني عافين كاينه نخرجك نجيبها عندي تسكن عندي في الدار، اقسم بالله تنجيبها بالرجوله. الا ما جبتهاش انا ماشي راجل، الا ما نجيبهاش راه انا ماشي الخطابي، راه انا ما كاينش والله تنجيبها. من هادشي كامل عاوتاني انت الديوتي لاح تصويره فيها القرداوي، وفيها تسونامي، وفيها سعد الصغير، وفيها عبد الله الداودي، وفيها الاميرة هنوده. هادشي كامل ماشي مشكل، ولكن الاميرة هنوده علاش كتدخلها في هادشي هذا؟ هاد السيدة هادي انت باغي تشري لي الصداع مع الاميرة هنوده وكدير تصويره على قساوه المشهد. زعما سمحوا لي على قساوه، لا مشهد. شكون اللي كاين تماك؟ ما كاين حتى واحد فيهم راجل. النوده الوحيدة اللي راجل تما في مع احتراماتي لسعد الصغير والتسونامي، هذوك خوتنا ما عندناش معاهم غرام ديال هاد الفنانة ديال الله، فهمتيني. الراجل فيكم لا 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 داودي ولا داك موس ولا انت الديوتي زعما. بعد اول حاجة هذاك الداودي كون كان راجل بصح ما يخليش مرت موس ماهر تقول ليه انت ماشي راجل en plein public قدام العالم، تقول ليه انت راك ماشي راجل. انا بعدا كون كانت هذيك المراة واي مراة تقول لي انت ماشي راجل نحيد لهم الرجلين نيشان، اقسم بالله تنحيد لهم الرجلين كما بغات تكون هذه المراة تقول لي انت ماشي راجل، وهو قالت لي انت ماشي راجل وغادي وفرحان وغادي مصور معايا باش تعرف راسك راك داودي كنت كنحترمك. انا بعدا هاد الديوتي هاد الزعيم وهذاك القرد انا مداوز معاهم على ودك انت بقيتي فيا حقروك الله حقروك العنزليب حقروك اصاحبي، انت تحقرتي وانا بقيتي فيا وليت انا مدابز معاهم على ودك انت، فهمتيني. وعينا الناس اللي راه فنان، هي راه فنان بصح بحال ماشي بحال موس راه ماشي فنان، راك فنان ولكن انت راك ماشي راجل. كاين فرق كبير بين فنان وماشي راجل. فنان ايه راك الرجولة راه ما عندك الرجولة اللي تقول انت ماشي راجل، مشيت عندك اللي تبقى تبوس اليدين راك ماشي راجل. والاميره هنوده اختي من هذا المنبر، انا خوك عادل الميلودي راه ما عمره ما كان عندي معاك المشكل، وانت عزيزه وغاليه والحمد لله بنت دار كبيرة. كنجيو عندك الامارات، فهمتي، كنجيو عندك الامارات ماشي في الدار، في القصر اللي عندك في الامارات، كترحبي بينا كاملين بحال عادل الميلودي، بحال عبد الله الداودي، بحال القرداوي، بحال مرضي، بحال تسونامي، بحال الداوديه، بحال هادو كاملين بحال الحمد لله. انت صديقه ديال الفنانة، والفنانه كاملين كيقدروك ويحترموك، ولكن اللي كيبغيو يديروا لك الفتنة ويشوهوا الصورة ديالك هو القرد وهذاك الزعيم. من هنا كنقول لك راه الا دخلتي عندك الكلب داك القرد ديال داك الديوتي ديال الزعيم غتلقاه ليه تصويره وشوفي شنو كاتب باش تعرفي عادل راه ما يمكنش يجبد معاك الصداع، لانني انا ما يمكن، انا ما كنساش الخير، انا ولد الناس ولد الدار كبيرة ما كنساش الخير. سمعتي اختي النوده؟ هادشي اللي كاين باش تعرفيني انا وياك راه الله يعمرنا دار وراك عزيزه وغاليه اختي النوده، انا وياك بخير وعلى خير. السلام حفلة. بالنسبة للقرداوي ضروري كدور ترجع للقرداوي. القرداوي انت انسان هاي كتنقز، انا كنقول لك دائما كتنقز وكتبوس اليدين لعباد الله وكتسعى السعاي، انت بحال الشيخه ما كاين حتى شي فرق، لانك انت ماشي راجل. لان الانسان اللي يخلي ولادو في جهة وهو في جهة راه عرفتك راه ماشي راجل. اما انا اللي هيهضر لي انا على مرتي هذيك راه مرتي كنموت عليها كنحماق عليها، راه ما كاين حتى شي مراة بحالها في العالم ما كاينش بحالها باش فهمني الديوتي. وانت الديوتي اللي باغي دير لي الفتنة انا، هذيك الاميرة النوده هذيك ختنا اختنا حبيبتنا ما يمكنش ما يجبد لها شي وحده اخرين، يمكن الله اعلم يمكن، اما هي هذيك راه لا يمكن. فهمتيني؟ هاد ديوتي دير خير في راسك، سير جيب امك من دار العجزة، ولا ما بغيتيش عطينا غير النمرة نجيبوها حنا. الله يرحم الوالدين، كلشي ديال الله. نموت عليكم، احسن fans في العالم. هادشي كامل كلشي ديال الله.